السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدعو الله للجميع بالتوفيق والنجاح وسعادة الدنيا والآخرة، اللهم آمين. ده المنظر اللي معانا النهاردة منظر فيه تفاصيل وواخد وقت، ولذلك احنا هنعرض جزء منه النهاردة وجزء منه والأجزاء التانية بعدين، حتى لا يطول الفيلم بنا ويكون في ملل. فنشوف أول جزء مع بعض. البيت خططناه، والسماء خد بالك كيفية إنشائها باللون الرصاصي هكذا، وباللون السماوي، ونبدأ ندمج اللونين في بعض. طبعا الوقت وقت العصر، والإضاءة تكون من الشمال. بننزل بالتدريج اللوني كما نرى، وباللون الأبيض بدأنا نحط اللون الأبيض في ناحية الشمال، وندمج في الألوان اللي احنا وضعناها لتعطينا الإضاءة من الشمال. طبعا الجزئية اللي تحت دي بتكون مدخنة شوية في السماء الطبيعية. لو لاحظت السماء وتأملت فيها هتلاقي في الأفق من تحت كده بيكون الدخان اللي احنا هنعملها إن شاء الله النهاردة مع بعض. ودي كان دمج السماء معانا. وطبعا احنا زي ما قلنا وقت العصر بيكون فيه يعني فيه لون برتقالي خفيف، لون الحرارة ناحية الإضاءة هكذا، وبندمجه مع بقية الألوان ليظهر بشكل ضعيف وبسيط هكذا. وبعد كده بنزود الدخانة اللي هي في الأفق في السماء من تحت بضربات خفيفة كده، وكأنها سحب بعيدة جدا. وكذلك كل الملامح البعيدة دي هنعملها مع بعض وهنشوفها يعني كيف تنشأ بضربات عرضية وبألوان باهتة لتعطينا المصداقية في البعد. طبعا بندمج الألوان، والألوان كلها ما زالت طرية لم تجف، فبيكون الدمج فيها سهل ورائع. بنخلط لون للأفق، نبدأ ندي الأشجار البعيدة واخدة اللون الرصاصي السماوي، وفيه الخضار بشكل خفيف هكذا، وبضربات رأسية طالع نازل كده بتدينا الأشجار البعيدة. لون أخضر برضو، لون أخضر ظاهر شوية، ندي المساحات الخضرية، الأرض البعيدة والمساحات الخضراء من بعيد، وبعض الضربات باللون الأخضر الأقوى شوية وكأنها فاصل أشجار ونباتات مختلفة. هكذا تبدو هذه الأشياء من بعيد. بلون أخضر غامق شوية، ونبدأ نضرب ضربات عرضية وكأنها الفواصل بين القطع الأرض، القطع الخضراء. هكذا تبدو الأشياء من بعيد. هكذا
الأشياء البعيدة لو لاحظنا وتأملنا في الحقيقة في السماء من بعيد والأرض من تحتها والمساحات الخضراء، هنلاقيها بالشكل ده، بتبدو بهذا الشكل. وبعض الأشياء حطب أو القش القديم أو نباتات قديمة على حافة الطريق هكذا أيضا. والطريق وبعض المباني البعيدة، ولكن بعد ما ندي المساحة الخضراء أيضا بنفس الشكل، كلها ملامح بعيدة بننتهي منها أولا، ثم بعد ذلك العنصر الأساسي اللي هو القريب، البيت اللي معانا، ولكن بننتهي من البعيد أولا. نفس الكلام، بنقطع المساحات الأرضية باللون الغامق، نباتات فاصلة بين القطع وبعضها. شوف البيوت البعيدة بنفس الألوان الرصاصية الباهتة. وبنيجي على أسقف البيوت دي، وبندي لون فاتح شوية متأثر بالضوء. طبعا ادينا الظل أولا، وفوق الظل اللي أنا وضعته ده هندي اللون الفاتح الأسقف. وبعض الضربات هذا اللون الفاتح هكذا. والناحية الشمال متأثرة بالإضاءة هكذا أيضا. وبسرعة بسن الفرشة كده بنضرب ضربات أغمق نسبيا بتعبر عن الأبواب والشبابيك، فبتبدو المباني البعيدة بهذا الشكل. لسه هنرجع لها تاني. كما قلنا بضربات خفيفة الشبابيك والأبواب وبعض الأسوار حوالين البيوت دي هتبدو رائعة في النهاية، واحنا مع بعض ومراحل هذا المنظر. النباتات البعيدة، الآن هنأسس للحجارة اللي هي يعني على حافة النهر ده أو القناة المائية دي. بندي لون عام، وبعد كده بنقسمه لصخور بشكل سريع. ده مجسم البر التاني، والأرض في الناحية التانية من النهر أو من القناة الصغيرة دي. وده امتداد الطريق بين الشجرتين باللون الفاتح.
كذا. نبدأ نرسم الشجر الأول، وبعد كده هنرجع للعناصر دي ندي فيها تفاصيلها، ولكن ب يعني بنتجول بين العناصر وبعضها، كل عنصر نشتغل فيه شوية علشان ما نملش. دي حاجة، والحاجة التانية الألوان لما بتجف بنقدر نتحكم في الملامح بشكل سهل. الشجرة تلاحظ إن هي فاتحة باللون الفاتح من الشمال، واللون الغامق من اليمين. أما فروع الشجرة من أعلى هيكون بلون غامق جدا، اللي هي الفروع اللي تحت الأوراق مظللة جدا بلون غامق قريب من الأسمر. ده اللي هنشوفه إن شاء الله. هبدأ أضرب اللون الغامق هكذا بالأحمر والأزرق ومعاه الأصفر، ونبدأ نطلع الفروع العليا باللون الداكن ده لأنها في الظل. بنقسم فروع الشجرة واحدة واحدة بشكل عشوائي، عشوائية الفروع، ولكن بنراعي إن أصل الفرع بيكون تخين، وكلما امتد كلما كان أرفع وأدق هكذا. وفرع بيخرج منه فروع، وكل فرع من الفروع بيخرج منه أيضا فروع أدق وأقل شوية. خطوة بخطوة بتكتمل معاك هذه الفروع. ولو في شجرة حقيقية أمامك بتاخد منها تقسيمة الفروع دي، بيكون أفضل، ويعني بتديك فرصة إن أنت تشكل في الفروع بشكل طبيعي وأقرب للطبيعة. الشجرة اللي اليم هناك تلاحظ إن هي خدت اللون البني شوية، قريبة من الإضاءة. الأضواء هتكون مأثرة فيها شوية عن الشجرة القريبة دي. الأضواء الأوراق مظللة على الفروع. وكل الفروع بهذا الشكل. ثم نكسو هذه الفروع بالأوراق. هذا اللون الأخضر بالأزرق والأصفر، ومعاه الأحمر طبعا، اللون الزيتي الغامق. وهتلاحظ أمر مهم، لون الأوراق في الناحية اليمين داكن، وكلما اتجهنا إلى الناحية الشمال هنفتح الألوان باللون الأصفر كي يعطينا الأخضر الفاتح المضيء. الأوراق خلف البيت ننتهي منها. لون أخضر في الظل، أخضر داكن نسبيا. لاحظ بدأنا نضع باللون الأصفر، هنزود الأصفر شوية، أصفر ومعاه قليل من الأحمر مع الأخضر هكذا اللون مضيء. طبعا كل ما اتجهنا
ناحية الشمال كلما يعني زادت الإضاءة. لاحظ معايا هذا الأمر. زودنا الأصفر وزودنا الأبيض، بنضيء الأوراق شيئا فشيئا هكذا. والناحية اليمين بالأخضر الداكن، ولكن يعني هذا الأخضر وهذه الأوراق لها إضاءة أيضا، ولكن بلون أخضر فيه البرودة، لون أخضر فيه السماوي، اللون السماوي الأخضر اللي هو يعني بعيد عن الأصفر شوية. هدربه معاكم وهنشوفوه مع بعض. أهو بدأت أعمله أهو. اقترب بالكاميرا. لون أخضر ولكن فيه الأزرق زيادة شوية، يعني ابتعدنا عن الأصفر والأحمر ليه؟ علشان يكون لون أخضر فيه البرودة هكذا، بعكس الأخضر اللي فيه الحرارة اللي هو في الناحية الشمال. درجات الألوان دي هي المسؤولة عن مصداقية الألوان وشكل العنصر اللي احنا شغالين فيه. وإلى هذا الحد يعني نكون قد وصلنا لنهاية رحلة النهاردة. وطبعا المنظر لسه فيه تفاصيل كتيرة نتعرض لها في الأيام القادمة، جزء بجزء كده إن شاء الله. وفي الختام دعواتي لكم بالتوفيق والنجاح، وعلى أمل لقاء بكم لاستكمال بقية عناصر هذا المنظر. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.